عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديدة في Magic for All. اليوم كما تشوفوا ديكور جديد وفازات جدد و tour de magie حلوة على الاخر. donc يلا نشوفوا مع بعضنا ال tour de magie و l'explication تاع ال tour de magie ومن بعد نرجعوا نحكي. OK يلا. Donc pour ce tour de magie باش تسحقوا 3 gobelets كيما ترى فارغين، donc و 3 éponges، وانا نستعمل brosse à dents magique نتاعي، تو تعرفوا علاش. donc نبداو ناخذو un petit éponge نحطوه هوني، نسكرو عليها، hop، tout simplement abracadabra تطلع هوني alors que فما حتى شي كيما تراو. Donc ناخذ واحدة أخرى نسكرو عليها، abracadabra يطلعوا زوز هوني tout simplement. وناخذو نعملو protection زوز باش ما اقوى، ونسكرو abracadabra وعندنا les trois نتاعنا كيما كانوا من الاول وجديد. نعاودوها juste les يخرجوا بالسيف، ناخذو كعبة نحطوها نسكرو عليها، hop hop، ثانية نسكر عليها، hop، زوز، hop hop، abracadabra 3. كيفاش كيما تشوفوا فارغة l'explication نشوفوها توا، يلا vas-y. Donc pour ce tour de magie باش نجمو نعملوه لازمنا une quatrième éponge وهي حكاية. Donc اللي باش نحطوها من تالي كي باش نشدو منها هكا، كي باش نوري وانت تهبط تسيبها وتغطي، واضح؟ Déjà عندك كعبة هوني، حطيت كعبة، اي حكاية تعمل تطلع، اما déjà عندنا كعبة هوني. انت كي باش تعمل هكا hop déjà عندك زوز، حطيت ال troisième déjà عندك زوز، déjà باش نحطو ال troisième، hop نحطو protection ولا اللي هو double، dans tous les cas عندك، وتنجم تعاودها tout simplement خاطر déjà عندك اخر واحدة déjà فيها، de telle façon كي باش تحط تسكر تطلع تعمل hop hop. لازمكم تستانسوا بها، تجربوها برشا مرات. Donc كيما تشوفوا، وهادو تنجموا des éponges ولا اي حكاية tout simplement ساهله على الاخر تعملوهم. و 3 gobelets، donc ما تسحقوش حاجة كبيرة لل tour de magie هذايا. وكيما شفتوا déjà tour de magie باهيه قوية على الاخر، donc تنجموا تعديها على اي واحد. Bon توا خلطنا la fin de la vidéo. كان عجبتك الفيديو ما تنساش تعمل j'aime، commentaire و partage للفيديو، وكان مازلت ماكش abonné abonnez-vous. Donc وستنوني في فيديوهات جديدة، وما بقى لي كان نقول لكم سلام.